A Chinese civilian airship had entered U.S. airspace due to force majeure. The non-threatening balloon was later shot down by a missile. A former Egyptian official says the U.S. uses the airship incident to accuse China of espionage, aiming to label China as a threat to other countries. يعني احنا اعتدنا من الجانب الامريكي انه يتعامل بموضوعات كثيرة بهذا الشكل، وانه يختلق في احيان كثيرة يعني امور لتخدم اهدافه الخاصة. الولايات المتحدة يعني منذ اللحظة الاولى استخدمته بغرض تشويه الصين وتخويف العالم من الصين. منذ اللحظة الأولى قالت إن هو منطاد تجسس، وهي لسه لا تعلم لا تعرف هل هو تجسس أم إنه منطاد لدراسة الطقس والبيئة كما قالت الصين. هي اعتبرته منطاد تجسس واستخدمته الصين من اللحظة الأولى. وطبعا وكالات الأنباء والصحف والإعلام الأمريكي والغربي يعني أخذ الموضوع على أنه خلاص مصدق بأنه تجسس وبيخاطب العالم كله بهذا الشكل. الولايات المتحدة ابتدت رسميا تتكلم مع الدول كلها على أن ده منطاد تجسس، والصين بتتجسس على كل العالم، وبالتالي خافوا من الصين وخفضوا علاقاتكم مع الصين. هذا هو الغرض الأساسي.